السلام عليكم. مرحبا بكم في هذا الكور ديال لونزيمولوجي. ان شاء الله في هذا الكور غادي نتعرفوا فيه على كيلكو نوسيون عندهم علاقه بهذا الكور ديال لونزيمولوجي. هو واحد الكور اللي موجه للطلبه ديال اس 4 فيليير اس في اي بي سي جي. نبداو على بركه الله. L'introduction. Les organismes vivants sont le siège d'innombrables réactions biochimiques. كما تعرفوا وسط لا سيليل تجرى بزاف ديال لي رياكسيون شيميك. سي رياكسيون كونستيتي لو ميتابوليزم. فاش نقصدو الميتابوليزم نقصدو بجوج حوايج. الميتابوليزم هو الكاتابوليزم زائد الانابوليزم، يعني سيتادير لا بيوسينتيز هي الانابوليزم، يعني لا بيوسينتيز هي الانابوليزم والديغراداسيون هي الكاتابوليزم. والميتابوليزم هو يعني الليزون ما بيناتهم بجوج، يعني الميتابوليزم تيساوي الكاتابوليزم والانابوليزم، والانابوليزم بوحدو يعني هو لا بيوسينتيز، والكاتابوليزم تعني الديغراداسيون. يعني وسط لا سيليل تجراو دي رياكسيون شيميك، يعني تتوقع الديغراداسيون ديال وسط لا سيليل، وما طون تتوقع لا بيوسينتيز ديال العناصر اللي تحتاجهم لا سيليل. هذا هو الميتابوليزم. Ces réactions se déroulent dans des conditions physiologiques bien بطبيعة الحال. les réactions تجرى في des conditions physiologiques. واش نقصد les conditions physiologiques؟ نقصد بها بي اش تيكون ما بين 7.4 والتمبيراتور اللي هي ديال الجسم ديالنا اللي هي 37 درجة، يعني 37 دوغري سلسيوس، grâce à la présence des catalyseurs. يعني هاد les réactions chimiques تجراو بتواجد دي كاتاليزور تيتسموا دي زونزيم. يعني هادو هما المفاهيم اللي خاصكم تشدو في هاد الكور. يعني الميتابوليزم، باش نهضر على الميتابوليزم تنقصد به الانابوليزم اللي هو لا بيوسينتيز، والكاتابوليزم اللي هي الديغراداسيون. وسط لا سيلي تيجراو بزاف ديال لي رياكسيون شيميك، وهاد لي رياكسيون شيميك شكون اللي تيديرهم دي كاتاليزور اللي تيتسموا لي زونزيم. هنا جات السميه ديال الكور ديال اونزيمولوجي. يعني sans la présence des enzymes la vie serait impossible. يعني هذا هو الأهمية ديال هاد لي زونزيم. يعني تتوقع الديغراداسيون، تتوقع لا بيوسينتيز ديال شي حاجة، ولكن تيدخلوا ديما هاد لي زونزيم. يعني هذه الأهمية. يعني بلا هاد لي زونزيم الحياة راه امبوسيبل، يعني مستحيلة. لي زونزيم عندهم تنقولوا عندهم واحد الدور فيتال، بحال الشكل ديال الماء عنده واحد الدور فيتال في الجسم. يعني بلا بيه ما كايناش لافي. حتى هما لي زونزيم عندهم واحد غول فيتال وسط لا سيلي. غنشوفوا لو ميتابوليزم. لو ميتابوليزم هما دي رياكسيون بيوشيميك تجرى في الاورغانيزم. الدور ديال الميتابوليزم يدو جيري لي ريسورس انرجيتيك. يعني وسط لا سيليل فاش دير لا بيوسينتيز ديال شي حاجه ولا ديغراداسيون ديال شي حاجه راه تقلب على لينيرجي اللي غتحتاجها. غنشوفوا هاد لي فوا ديال الميتابولي لي فوا ميتابوليك، ولا غنشوفوا هاد لي فوا ديال الميتابوليزم قلتهم في البدايه. كاينين دو فوا، اما يقدر يكونوا دي فوا ديال الكاتابوليزم ولا دي فوا ديال الانابوليزم. فاش نهضر على دي كاتابوليزم قلنا هي الديغراداسيون. فاش ديغرادا شي حاجه يعني تتوقع الليبيراسيون ديال هذيك الانرجي، يعني الليبيراسيون ديال الانرجي. فاش نقول ديغراداسيون يعني تنتحول من دي موليكول اللي هما كومبلكس تيكونوا كومبلكس، تنتحول فيغ دي موليكول اللي هما سامبل زائد هذيك الانرجي. مثلا نعطي مثال، مثلا الديغراداسيون ديال هذاك النشا مثلا تتوقع لها الديغراداسيون مثلا لي موليكول ديال الجليكوز زائد هذيك الانرجي اللي تتليبيرا. يعني تحولت من نشا اللي هي لي كومبلكس اللي تتحول اللي تتكون من بزاف ديال لي موليكول ديال الجليكوز، وقعت ليها الديغراداسيون باش نحصل على موليكول وحده ديال الجليكوز. غير هذا بتيت اكزامبل باش نفهموا
اشنا هو الكاتابوليزم؟ يعني الفرق ما بين الكاتابوليزم تنحصل على الانرجي، ولكن تخيل معايا دابا الخليه ولا لاسيلين بغات تركب شي حاجه، بغات تفورمي واحد الحاجه اللي تحتاجها، مثلا بروتين ولا شي حاجه، راه تحتاج لينيرجي في هذيك الفورماسيون. يعني هذا هو الفرق. الكاتابوليزم توقع الليبراسيون ديال لينيرجي، وفي الانابوليزم تتوقع الكونسوماسيون ديال لينيرجي. يعني لي فوا انابوليك كونسوم دو لينيرجي، نتحول من دي موليكيل سام فاش نبغي نفورمي شي حاجه. يعني بغيت نفورمي اللاكس دابا مثلا، نتحول من الموليكيل ديال الجليكوز حتى الموليكيل حتى النشا اللي هي كومبلكس. يعني تنتحول من الموليكيل سامبل وزائد واحد الانرجي اللي تنعطيها لاسيلين باش تفورمي لي موليكيل اللي هما كومبلكس. حتى لهنا هادو هما لي تيرم اللي تيتسموا لي تيرم دو باز اللي خاصكم تشدو. عرفنا بان كاين عندنا الميتابوليزم، فيه الانابوليزم اللي هو لا بيوسينتيز، وفيه الكاتابوليزم اللي هو الديغراداسيون. وعرفنا بان لي زونزيم عندهم واحد الدور فيتال وسط لاسيلين. غنمشيو دابا نعرفو اشنا هي لونزيمولوجي. لونزيمولوجي هي لا بارتي ديال لا بيوشيمي كي ايتيد لي بروبريتي ستركتورال اي فونكسيونيل لي زونزيم. فاش نعرف لونزيمولوجي نقولو هي هذيك لا سيونس ديال لا بيوشيمي اشنو تتحاول تفهمنا لا ستركتور ديال لي زونزيم وهاد لي فونكسيون ديال هاد لي زونزيم. il s'intéresse aussi à décrire la vitesse. فاش نقول لي زونزيم هما اللي كيديروا رياكسيون شيميك، وفاش نقول رياكسيون شيميك ماشي كاع لي رياكسيون شيميك تجراو بنفس لا فيتاس. يعني هاد لونزيمولوجي تتحدد لي هاديك ديكرير تتوصف هاديك لا فيتاس ديال لي رياكسيون كاتاليزي. يعني كيفاش يتغيروا مع الوقت، كيفاش ديك لا فيتاس ديال هذيك لا رياكسيون تتغير مع الوقت. هاد المعطى ان لا رياكسيون شيميك تتغير مع الوقت تنقصدو به هو ديك لا سينيتيك اونزيماتيك. يعني هي ديك لا فارياسيون ديال واحد الرياكسيون اون فونكسيون دي طون. يعني لا فيتاس ديال رياكسيون شيميك اون فونكسيون دي طون. هاديك كيكو هيستوريك في 1730 وقعت لا ديجيستيون عرفوها بانها فينومين بلي شيميك كو ميكانيك. يعني ابتداء من 1730 كانوا يعرفوا ان لا ديجيستيون الهضم هي واحد الفينومين راه كيميائيه اكثر من ما هي ميكانيك. يعني 1850 جا باستور وعرفنا لا فيغمونطاسيون ديال السكر اون الكول. يعني تدخل هذيك لا لوفيا وتتحول هذاك السكر لالكول، يكاتاليزيو هاد الرياكسيون. هذاك التحول ديال السكر فيغ لالكول راه دخل فيه واحد الكاتاليزور اللي يسمى اونزيم. باش نقصد اونزيم هذيك اون تتعني دون، زيم تتعني لوفير. هذه هو التعريف. يعني هذا هو الكلمه الاولى ديال يعني الريفيرونس ديال هذاك لونزيم من جانا من هاد الكلمه ديال يعني هاد الرياكسيون اللي شار ليها باستور ديال التحول ديال السكر والالكول بواسطة هذيك لي لوفيا. 1897 غادي يجي هذاك بيشنر وغادي يدير ليكستراكسيون ديال لوفير. لي بروميير اونزيم غادي نتعرفو عليهم بحال في الحالة. و 1929 غادي نتعرفو على اول اونزيم بيريفي كريستاليزي اللي هو لي غاز اللي تيعطينا الرياكسيون ديال ليغي. هادو غير كيلكو هيستوريك مزيان، الثقافة العامة مزيان تاخدوهم معاكم. غنشوفو ديفينيسيون ديال الانزيم. يعني غالبا تيكون هما بشكل دي بروتيين غلوبيلور، يعني تيكون غلوبيلير دو بوا موليكولير إلفي. هذا هو الانزيم. يعني كاين دي بروتيين انزيماتيك دو ستركتور تيرسيير. يعني كما تعرفوا راه لا ستركتور فونكسيونيل ديال لي بروتين هي تيرسيير. وكاين دي زونزيم اللي عندهم دي ستركتور اللي هو كاتيرنير. يعني لونزيم هو واحد الموليكيل ولا بيوموليكيل دو ناتير بروتييك ايون ان بوفوار كاتاليتيك. هذا هو التعريف ديال لونزيم. لونزيم هي واحد البيوموليكيل دو ناتير بروتييك ايون ان بوفوار كاتاليتيك. Il vit et doué de spécificité
يعني كاينه واحد سبيسيفيتي الى غير ذلك. فاش نقولوا كاتاليزور يعني تيرفع من لا فيتاس ديال الرياكسيون عدة مرات. هذا هو الكاتاليزور، يعني تيهز من هذيك لا فيتاس ديال لا رياكسيون، يعني ما تيموديفيش ليا ليطا فينال ديال ليكيليبر خلال هذيك لا رياكسيون. يعني هذوك لي بروبريتي لي كاركتيرستيك ديال لي زونزيم كاينين جوج ديال لي بروبريتي. يعني كاين عندنا واحد لا سبيسيفيتي رياكسيونيل، يعني شاك انزيم نو كاتاليز كاين سور رياكسيون، يعني سبيسيفيتي رياكسيونيل يعني واحد لونزيم تيدخل في نوع محدد ديال لي رياكسيون شيميك. وكاين عندنا سبيسيفيتي دو سبسترا، يعني reconnaissance des substrats par l'architecture spatiale de l'enzyme. يعني هذاك الانزيم عندو واحد الهندسه وعندو واحد لا ستركتير ديالو تتعرف واحد السبسترا محدد. هادو هما لي بروبريتي لي كاركتيرستيك ديال لي زونزيم. لا موليكول كي اونتر دون une réaction pour être transformée gaz، يعني هادوك toutes les molécules qui entrent dans la réaction enzymatique ils sont définitivement modifiés, sont abolis des substrats. يعني في واحد الرياكسيون انزيماتيك، اون فوا تسمى رياكسيون انزيماتيك عرف راه عندك سبسترا زائد واحد لونزيم. هاد السبسترا زائد واحد لونزيم غادي يعطينا واحد البرودوي، يعني سبسترا تنزيد عليه انزيم تعطينا برودوي. غنشوفو شنو هو البرودوي. البرودوي هو واحد الموليكول كي اباري او كور دي رياكسيون كاتاليزي بار ان انزيم. هي ديك لا نوفيل موليكول اللي تنحصل عليها، يعني تيكون عندي السبسترا تيتحول هذيك لا نوفيل موليكول راه هي البرودوي. تتسمى سبسترا ولا تتسمى ليغون. الا كانت هذاك السبسترا عندو واحد ليزون سبيسيفيك مع واحد الانزيم راه تيتسمى في الحاله ليغون. في الحاله تيتسمى سبسترا ليغون فين تكون عندو واحد ليزون سبيسيفيك مع واحد الانزيم. هنا تنوصل للنهايه ديال هاد لا بروميير فيديو في الانزيمولوجي. واحد هذه السلسله غتكون خاصه بالانزيمولوجي، غادي نساليو فيها كاع لي بارتي، غنمشيو دقه دقه باش غادي نتعرفوا كاع لي نوسيون دو باز ديال هاد الكور ديال الانزيمولوجي. غادي نختموا بلي زيكزارسيس ديالو. تنتمنى الى عجبك هاد لا بروميير فيديو ما تنساش دير لايك، تخلي كومونتير ولا تعليق، عندك تساؤل خليه اسفل الفيديو. ما تنساش تبارطاجي الفيديو مع صحابك، ولا كنتي جديد في القناه دير ابوني وتسناني في الفيديو المقبل ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.